السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. Championnat الحمد لله. نشكر الجمهور الكل هذا، خاطر اني معناها واحد ولد من الجمهور، معناها الحمد لله. ماتش خذينا match par match، معناها من الاول championnat، ومعناها on a confiance en nous، الحمد لله، ديما الحمد لله. l'Étoile ديما تقعد l'Étoile، احسن équipe معناها في تونس، و l'Étoile يا دولة بطوله قنطاوي خويا. مش décision صعيبه، نحب الكوره، معناها يعني نموت على الكوره، وحياتي كوره، ونرقد كوره ونفز كوره. معناها l'Étoile en plus l'équipe، قلت لك كيف معناها l'Étoile c'est mon club de cœur. انا باش نكور في l'Étoile c'est un rêve معناها من كنت صغير، والحمد لله. معناها فوزي بنزرتي c'est un très grand coach avec n'importe quel joueur. معناها الجمهور نقول لهم نشكركم برشا برشا، وقفتوا معايا وقفتوا معنا، وان شاء الله ديما جاي خير، ان شاء الله l'année prochaine Champions League، ان شاء الله جاي خير ان شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.